السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي من جديد. مرحبا بيا معكم تاني في فيديو جديد ووصفه جديدة ان شاء الله. اليوم جبت لكم الوصفة تاع الطورنو. هذا هو الكاس اللي استعملته، الكاس المعروف تاع ام وليد. شوفوا، انا درت، ندخلوا في الوصفة directe ونبقى نفهمكم. درت 4 حبات بيض. انا البيض تاعي ما كانش كبير بزاف، بصح كون كانوا كاع 4 حبات بيض كبار كانوا غادي يعمروا لي الكاس. مداري انا يجيني 4 معمر لي الكاس، بصح اليوم 4 حبات ما عمروا ليش الكاس، جاني كاس ناقص un doigt. امالي باش تعرفوا الطورنو يتخدم بالكيله، ماشي زعما درتي 6 بيض هي كلشي ديري كيلا سكر كيلا زيت، ولا درتي 10 بيض كيلا سكر كيلا زيت. لا، ماشي كيما هاك، سمحوا لي. علاش؟ parce que الكيله قادرة ديري بيض بزاف، بصح الكيله ما غاش تعرفي كي وينها، الا كبيرة ولا صغيره. المهم انا باش نوريكم، تنجموا ديروا بالغرفيه، تنجموا ديروا بالكاس، كيما بغيتو. هذاك يرجع ليكم على حساب ال quantité اللي راكم باغينها. المهم قلت لكم 4 بيض جاتني ناقص un doigt. اما لي الكيله تاع السكر والكيله تاع الزيت درتهم ناقصين un doigt، كيف كيف، يعني كلش كيف كيف، كيما الكيله تاع البيض كيما السكر كيما الزيت. هذه هي. هنا جاتني 4 حبات بيض، درت كيله تاع سكر ناقص un doigt، ودرت la vanille poudre تاع الميزان، كانت عندي تاع الميزان. نتوما ديروا كيما تبغوا، تبغوا ديروا liquide، تبغوا ديروا بودر. وكانت عندي هاد الحبة تاع الليم، كي راكم تشوفوا درتها في يدي كبيره، رابيتها كاع. batteur ونرجع لكم. بسم الله. كيما راكم تشوفوا الخليط كيفاش ولا ثقيل، مازال نزيد له الزيت. بغيت نقول لكم حاجة برك، j'espère تكونوا فهمتوني في الاول. غادي نزيد نخلي لكم في صندوق الوصف المقادير بالضبط، يعني كيما فهمتكم نخليها لكم مكتوبة باش تفهموا خير. و même كاين des astuces واحد اخرين رانا جايين، نبقوا au fur et à mesure نفهمكم. ça y est، هنا غادي نبدا ندير في الزيت غير بالعقل ونخلط. ما ديروش دفعه واحده، c'est faux، غير بالعقل. هنا بدلت هذاك le bol، عفوا، هذيك الجفنه اللي كنت دايرتها، جبت هذه كبيرة خير. شوفوا هنا عندي 5 كيسان تاع فرينه. شوفوا الكاس تاع الفرينة كيفاش راه معمر، يعني راه مع الحافة نيشان. هذه عندي 5 كيسان وعندي 15 غرام تاع الخميره الكيميائيه. شوفوا بغيت نفهم، ماشي سجل هدرت باطل، ما غاديش نعاود لكم. قلت لكم هنا عندي 5 كيسان تاع فرينه، الكاس خاصة يكون معمر حتى الفم، يعني ما يكونش مقبب بالشيرات، يكون معمر حتى الفم ويكون ممسوح. هذه هي. هنا عندي 15 غرام تاع فرينه. كيفاش ديروها؟ كاين اللي عندها الميزان، كاين اللي ما عندهاش. اللي عندها توزنها، واللي ما عندهاش تجيب زوج تاع les sachets، وحده ديرها complet وحده ديرها في النص. هنا بدلت الجفنه تاعي، جبت هذه خير، هذه واسعة parce que الاخرى غادي تغبني. هنا نزيد شوية فرينه. كما قلت لكم درت 5 كيسان نتاع الفرينه. toujours ديروا بالكاس اللي بديتو بيه. تخافوش، لازم ما تخافوش وما تعجنوهاش، غير هكا، غير كيما هكا. شوفوا غير كيما هكا، غير هكا رفدي وعاودي حطي. هذا مكان مازال خاصتها الفرينه. بصح شوفوا في la fin essayez باش، شوفوا في la fin essayez باش ما ديروش la quantité كاع تاع الفرينه، بقوا غير بالعقل كيما هكا. غادي نوصلوا لواحد القوام دوك نوريه لكم، تماك تحبسوا. Malgré هكا normalement ça va. صح دوك نعطيك. ماهيش تصح. روح عند ميمة دير لك، روح. هنا من بعد ما خليت العجينة تاعي تريح نبدا فيها على بركة الله. شوفوا كي ولات لمت روحها، تحسوها باللي ماهيش كيما كانت، شربت. هنا نكملو نحط، انا درت هنا sachet، مسحت ال plan de travail تاعي، هذه غير شوية تاع فرينه. شوفوا هذه هي الفرينة اللي بقات لي تقريبا قد كاس غير ربع ولا كاس. هنا جبت هذا ال moule، انا غادي نستعمل هذا، نتوما استعملوا اللي بغيتو، عندكم بزاف. نسي الاولى نبسطها غير بيدي ومن بعد نسقدها بالحلال. وشوفوا انا ننصحكم ديروا العجينة complète، جيبوا sachet كبير كيما هاك، انا درت sac de congélation، وجيبوا العجينة تاعكم كاع ديروها هكاك باش تخرج لكم بزاف حبات وما تخرجش حبه عوجه ولا يخرجوا نفس السمك، يخرجوا كاع قد قد كيما شراه السمك نتاع العجينة. شوفوا شحال اللي تبغي تغلظها عليها تغلظها، دابا غير انا déjà كي درت حسيتها بلي هود بزاف. شوفوا قداش راه، الله اكبر، عفوا. شوفوا تقدوا تنقصوا على هكا كيما تبغوا، انا بغيتها تكون شابه ومتحوفه وكي تطلع تجي شابه بزاف. نبقى نستف في ال moule، انا راني déjà دهنته بالفرينه، ما عنديش papier cuisson، نتوما ديروا papier cuisson من الاحسن. هذا مكان، شوفوا كيفاش. هنا كملت الحبات الاولى، جاتني 13 عفوا 14 حبه. سمحوا لي ما وريتلكمش العجينة كيفاش لميتها، ما نعجنوهاش، حرزوا تعجنوها. انا لميتها هاك هاك هاك، هذا مكان. غادي ن essayer بيدي كيما هاك نخدمها نسقمها كيما راكم تشوفوا. كيسموه بالفرشيطه وصاي. هيا كي تبغي دير اللوز نتوما واش عندكم، انا بغيت نخليها على طبيعتها كيما الوصفة الاصلية. بصح كي ندير la commande كيما قلت لكم، اول حاجة نديره كبير، يعني السمك يكون غليظ، ونحل العجينة complète. Des fois العجينة تكون عندي اكثر من تاع دروك، يعني ما درت معكم غير 4 بيضات، خطرات ندير حتى 10 بيضات. كي ندير نجيب un sachet كبير قد ال plan de travail ونحلها كاع ونخدم ضربه واحدة ونرجع لكم بعد ما طيب ان شاء الله.